أنا متفائل في المرحلة القادمة ومتفائل باختيارات الشعب الكويتي اللي بإذن الله سوف تكون على قدر المسؤولية، وسيكون هناك مجلس داعم ومجلس مشرع ومجلس مراقب للسلطة التنفيذية اللي نتمنى أن تتقدم فور تشكيلها وفق المادة 98 من الدستور بتقديم خطة عملها للمرحلة القادمة، بما يجعل ويضع الكويت في قائمة الدول المتقدمة في المنطقة.